إذا متابعينا الكرام، في هذا الفيديو غادي نتكلموا حول آخر المعلومات حول من سوف يفوز بتنظيم كأس إفريقيا 2028. هناك عديد من الأخبار، عديد من التقارير، عديد من الأمور، كواليس حول النقاش الذي يدور حول هذه المسألة هذه وما إلى ذلك من هذه المسائل. المعلومات اللي كاينه حاليا متابعينا الكرام واللي مؤكده بنسبة كبيرة أن الكاف عرضت التنظيم على المغرب، وكاين كذلك ملف مشترك تم التقدم به من طرف بوتسوانا وجنوب افريقيا. يعني 2028 يتنظم بشكل مشترك ما بين بوتسوانا وجنوب افريقيا. هذا ملف ترشيح ماشي ملف نهائي، يعني ماشي قبول نهائي. هذا ملف ترشيح ومرشحوا رؤوسهم ك منظمين محتملين للنسخه ديال 2028، لان بعد النسخه ديال 2028 الكان غادي تولى تنظم كل 4 سنوات، بحال الشكل ديال كاس العالم كل 4 سنين عاد غادي تبقى تنظم ماشي كل سنتين. حسب المعلومات اللي كاينه الكاف عرضت التنظيم على المغرب، لان دابا الكاس افريقيا غادي تعرف زياده في عدد ديال المنتخبات، وغادي يولي صعيب على بلد واحد انه ينظم هذا التظاهره من غير المغرب، لان المغرب اثبت انه لوحده قادر على أن ينظم هذا التظاهرة الكروية بشكل احترافي عالمي، ولا توجد دولة إفريقية أخرى قادرة على أنها توصل للمستوى ديال المغرب. هادشي ولا باين. حتى جنوب إفريقيا براسها ما قدرتش تنظم بوحدها، مشات طلبت شراكة مع بوتسوانا. لكن المغرب وضع شروط حسب المعلومات اللي كاينه. المغرب وضع شروط امام الكاف، قال لهم اودي بغيتوني انني ننظم النسخه ديال 2028، عندي بعض الشروط. شنو هي هاد الشروط؟ هاد الشروط فيها زياده من الارباح بالنسبه للبلد المنظم. يعني الا كنا غادي ننظموا 2028 المداخيل ديال هذيك النسخه خصنا نزيدوا النسبه اللي كتمشي للمغرب ديال الارباح. النسبه ديال الارباح ديال بيع التذاكر كذلك يزيدوا من النسبه ديالها اللي كتمشي للبلد المنظم، يعني اللي غادي تمشي للمغرب. النسبه ديال الارباح ديال البث التلفزي، لان البث التلفزي بطبيعه الحال القنوات كتشري الحقوق، واحد النسبه كتمشي للكاف، واحد النسبه كتمشي للبلد المنظم. المغرب قال لهم الا بغيتوني ننظم انا ديال سنه 2028 خصكم تزيدوني في النسبه ديال الارباح، النقل التلفزي، التذاكر، وامور اخرى. كذلك المغرب اقترح انه الا بغاو ننظموا عندنا النسخه ديال 2028 نزيدوا عدد السبونسور، عدد الممولين. كاين عديد من الممولين، من بينهم ممولين اللي يقدروا يكونوا شركات مغربيه اللي خصهم يتزادوا في هذيك النسخه، وبعض الشروط الاخرى المتعلقه بحقوق البث التلفزي وما الى ذلك من هذه الامور. هذه الشروط اللي وضعها المغرب، قال لهم ماشي مشكل، بغيتوني ننظم، ها شنو خصكم تحققوا لي من الشروط، وديك الساعه ننظموا. المغرب ما عندوش اشكال في التنظيم. المغرب كما شاهدتم عنده ملاعب عالميه، تنظيم عالمي، عنده كل شيء في المستوى. الكاف باغا المغرب اللي تنظم، لان عارفه بان المستوى ديال المغرب ماشي هو المستوى ديال البلدان الاخرى. جات جنوب افريقيا وبوتسوانا قدموا ملف مشترك بيناتهم، يعني غادي يتقاسموا في النص، لان الان باش دوله وحده اللي هي تنظم صعيبه من غير المغرب. انا وكذا من غير المغرب، لان المغرب هو غادي باش ينظم كاس العالم، فبالتالي المستوى ديال المغرب لا حديث عنه ولا غبار عنه. فهذه هي اخر المعلومات اللي كاينه حاليا. سيتم تحديد شكون اللي غادي ينظم في قادم الايام لربما ولا قادم الساعات. بالنسبه للمغرب، حنا لو بغينا ننظموا ما كاينش اللي غادي يحيدها لينا، ولكن انا كنقول الا بغينا حنا ننظموا، لان كاين حديث على المغرب وضع شروط. يعني المغرب ماشي متلهف باش انه ينظم النسخه ديال 2028، خصوصا حنا غادي نمشيو نوجدوا لكاس العالم دابا، كاس العالم، وهناك حديث على كاس العالم للانديه في سنه 2023. غادي تكون مزيانه لو انهم قبلوا الشروط ديالنا ومشينا بهذه التراتبيه ديال كاس افريقيا 2028، كاس العالم للانديه 2023، كاس العالم 2030، غادي تمشي مزيانه. لكن المغرب وضع الشروط ديالو على الكاف بطبيعه الحال ان تعيد النظر في عديد الامور وعديد المسائل اللي خصها تلبيها للمغرب قبل ما تمشي تعطيه التنظيم. والا يمشيو يشوفوا بوتسوانا وجنوب افريقيا
النسخه ديال 2027 غادي تكون فيها كينيا وتنزانيا واوغندا على ما اعتقد. كينيا وتنزانيا واوغندا، ثلاثه ديال الدول اللي غادي ينظموا ديال 2027. 2028 دابا غادي نشوفوا الحسم ديالها في قادم الايام. غالبا لربما من بعد المباراه النهائيه ديال يوم الاحد سيتم الاعلان. غالبا سيتم الاعلان على شكون اللي غادي ينظم كاس افريقيا 2028. وبطبيعه الحال نحن مع القرارات اللي غادي تاخذها السلطات ديال بلادنا. القرار بطبيعه الحال غادي يكون فيه دراسات، يا اما غادي نرفضوا يا اما غادي نقبلوا. غادي يكون لكل قرار غادي تكون عنده المسببات ديالو. وطبعا الحال نحن وراء بلدنا فيما يراه مناسبا فيما يتعلق سواء التنظيم او غير التنظيم، سواء اننا ننظموا هذيك النسخه ولا نمشيو نركزوا على كاس العالم للانديه وكاس العالم اللي غادي تنظم في المغرب، ولا نقلبوا على تظاهرات كرويه اخرى اللي نقدروا على اننا ننظموهم ونستافدوا منهم بشكل اكبر. فهذه المعلومات اللي كاينه حاليا متابعينا الكرام، وبطبيعه الحال غادي نستناو علينا سواء اننا نستناو ونشوفوا اين سوف تؤول الامور وما هو البلد الذي سوف ينظم 2028. انا شخصيا ما كرهتش نشوف الزريبه ديال الجزائر تنظم النسخه ديال 2028 باش نضحكوا على الاخوان. والله العظيم غادي نضحكوا لابعد الحدود. غتشوفوا عاوتاني ميلفيب، غادي تشوفوا الكار ديال الحباسه، وغادي تشوفوا عديد الامور. والله العظيم اللي مشاو نظموا هذيك النسخه غادي تموتوا بالضحك، ولكن هما عارفين راسهم ما قادرينش لان عدد المنتخبات غادي يكون كبير. خصوصا ان بعد هذه النسخه هذه اللي نظمها المغرب، اي دوله غادي تجي من بعد غتبغي تنظم كاس افريقيا غادي تجيها صعوبه باش انها توصل للمستوى ديال المغرب. غادي يجيهم صعيب بزاف باش انهم يوصلوا للمستوى ديال المغرب، لان التنظيم اللي داروا المغرب عالمي، تنظيم على المستوى عالمي. شفنا قنوات اوروبيه مندهشه، قنوات عالميه مندهشه، الافارقه ما فهموا والو، صحاب لهم راهم مشاو دخلوا لاوروبا. البنيه التحتيه، الملاعب، المستشفيات، كل شيء كان رائعا لابعد الحدود، لدرجه حنا شفنا بيانات الواحد تلو الاخر. ها الاتحاد الكاميروني لكره القدم، ها الاتحاد المالي لكره القدم، ها الاتحاد الكوت ديفوار لكره القدم، حتى الاتحاد المصري لكره القدم داروا بيانات يشكرون فيه المغرب ويعترفون بان هذا التنظيم هو تنظيم عالمي غير مسبوق، وان النسخه اللي نظمها المغرب هي النسخه استثنائيه تاريخيه غير مسبوقه. حطمت كل الارقام القياسيه من ناحيه الحضور، عدد الجماهيري، من ناحيه ديال عدد الاهداف، من ناحيه ديال المداخيل. قال لك المداخيل ديال الكاف تزادت 90% على النسخه السابقه. تخيلوا 90% على النسخه السابقه، لكم ان تتخيلوا ارقام قياسيه بكل ما تحمل الكلمه من معنى. فبالتالي هذه النسخه اللي نظمها المغرب صعيب دابا شي دوله افريقيه تقدر توصل للمستوى اللي وصل ليه المغرب. فاحنا غادي نستناو وغادي نشوفوا شنو غادي يكون فيما يتعلق بالنسخه ديال 2028، وغادي نكون معكم بالتفاصيل اولا باول حينما تظهر المعلومات الرسميه. اراكم في فيديو قادم مع المزيد من التفاصيل.